ولقيتي شي changement كي ولا حكا راه شي خطا ولا طرات شي حاجة كت rembourse. عام بهاد ال performance، بال data كامله، ب les trades، وصلت 39 K، راه ما شاء الله، راه رقم اللي logique. كتحط ال capital ديالك وشحال باغي ت risquer، هو كي calculer لك بالضبط شحال lot size يدخل وال stop شحال يكون فيه من pips. نوريكم l'Excel ديال ال backtest اللي دارت لهاد ال système الجديد. view، هذه هي ال trade الاخرى اللي كنت partagé ت معكم الدراري. كما كتشوفوا، اليوم نهار 21، هذه هي ال trade. système basé واحد la base اللي vraiment ساهله. هذا هو l'avantage ديال ملي كت organiser واحد استراتيجي اللي فيها بزاف ديال les confirmations، كت adapter ها في واحد ال système de trading باش هكا ك trader بها بواحد الاريحيه اللي كتكون كبيره. هادو هو l'avantage، كتختصر عليك الوقت، كيبان لك ال timing اللي trader فيه. بحال دابا هاد ال système هذا، l'avantage ديالو الناس اللي كيكونوا خدامين، الناس اللي كيكونوا كيقراو، الناس اللي عندهم شغالاتهم في النهار كامل، كيكونوا مرونين، vraiment ما كيبقاش لهم الوقت باش soit ياخذوا من عندك les signaux، soit analyser و ال marché باش exécuter، كيساليو حتى لاسيا، واسيا كله الصاير ديالو كيخصو يسهر شوية في اسيا. ان شاء الله يفيق مع 8، كيولي مناعش مزيان وخلاص. لا كانت مرجن ديك الليلة مشكل. donc la base ديال ال système كيخدم في اسيا مورا ال open ديال ال marché ما بين 12:30 و 2:30، يعني ال trade كتكون عندها في جويل وحده وشي حاجه. la base ديالو كتعطيني، كن baser و عليه الدراري في 5 minutes 100%، كتعطيني واحد ال candle numérique كتحدد. كما كتشوفوا déjà l'indicateur ولا système سميتو ال Black Cycle. كما كتشوفوا معايا هنا، كت créer لك واحد ال zone نجميه، وهنايا الفوق ضروري عندك واحد الطابلو. هاد الطابلو فيه les confirmations. déjà سبق وقلت لكم باللي ال trader ضروري ما خصو يكون عنده واحد ال guideline. هذا اعتبره guideline. كطرا هاد confirmation مع هاد confirmation مع هاد confirmation مع كت valider، صافي كندخلو في ال trade ديالنا. اجيو تشوفوا معايا كيفاش كناخد trade في هاد l'exemple هذا الاخراني كاع اللي كان الجمعه. لا لا، بلاتي، نمشيو هنا، نمشيو هكا. هادي راه ديال الخميس، هادي راه ديال الخميس. مزيان مزيان مزيان، بقاو طولوا معايا الدراري باش نشرح لكم هاد ال plan هذا. هاد ال trade هادي ديال نهار الجمعه، نهار الخميس، ما شديتهاش، ما شديتهاش. انا نقول لكم علاش هكا، باش نوريكم ديال الجمعة غتفهموني. ملي كت créer لك الدراري هاد المستطيل ولا سميوه النجمه، حنا كنسميوه المستطيل النجمه، ملي كت créer لي هاد النجمه، اش كنبدا نتسنى؟ كنتسنى ال breakout، كنتسنى ال marché soit يكسر ليا لتحت نبدا نقلب على ال sell، soit غادي يكسر ليا الفوق نبدا نقلب انا على ال buy. فهاد l'exemple هذا مازال ما كسر ليا دابا حتى شي حاجه، و même temps كتكون عينيا على la cassure، يسد تحت منها، ماشي غير يكسر بلا mèche. وثاني حاجة خصني كنبقى كنلاحظها هي هاد الجدول هذا، هاد الطابلو هذا، خاص كلشي يطلع عندي بالخضر، كلشي valide. نزيدو هكا القدام، طرات لي واحد la cassure شوا، ولكن واش انا غادي ندخل؟ ما غاديش ندخل. علاش؟ حيت انت market cycle عندك active، cycle analysis عندك valide بالخضر، Gann 144 عندك extrême حمر، stop loss هذا تنشرحو لكم من بعد. كتدخل البارامتر ديال هاد l'indicateur، كتحط ال capital ديالك وشحال باغي ت risquer، هو كي calculer لك بالضبط شحال lot size يدخل وال stop شحال يكون فيه من pips. ça marche. donc باش تعرفوا باللي مخدوم مخدوم 100%، باش يعكز ال trader باش ما يبقاوش يديروا دوك les efforts. donc هنا ما كنتش دخلت، غنمشيو نتسناوها، غنلقاوها هو راجع، ها هو صدق ضرب ليا ال zone بال mèche ورجع، مازال ما دخلتش. ها نتوما ركزوا لي على الطابلو، ها انت ال zone تحترمات، متفقين، ما كاينش اللي غيكذبني، تحترمات الحمد لله، مشات مزيان. شحال عطاتنا سيدي؟ عطاتنا 150 pips، وهذا هو ال mouvement الاول. اما الا مشيت حتى خليتها مشات، راه تبارك الله شو شحال باش نزل. donc انا في هذه الحالة هذه راه ما خديتش ال trade، في هذا النهار هذا راه ما خديتش ال trade. غنمشيو معاه دابا باش نشوفوا مع بعضياتنا النهار ديال الجمعة كيفاش خدينا هذيك ال trade ديال ال buy، شنو هما les confirmations اللي كانوا عندي. انت شوفوا تبارك الله بشحال نزل ال session ديال، دخلت في ال session ديال لندن وبقى غادي bearish. نتسناو يوصل توقيت اسيا. ها هو هنايا دخل لينا في اسيا، غنتسناو دابا. تكون لينا ال zone. غادي نصغرو شوية من la vitesse ديال ال replay. ها الله يرضي عليك، شنو هو طرا هنايا؟ ركز معايا مزيان، ça marche. ركز معايا مزيان، شنو هو طرا هنا؟ تكونت ليا ال zone. مازال الطابلو ما بغاش يكون في الاحمر، مازال extrême، ها هي في الاحمر، مازال ما ولاش كلشي خضر. غادي نتسناو، باقي ما دخلتش انا في ال trade ديالي، باقي ما دخلناش. ها شنو طرا هنايا؟ شنو طرا؟ زومي ليا مزيان باش تشوف، حيت هادشي داير basé على الرقمي، donc راه داكشي بالملي. شنو طرا؟ تسدات ليا 5 minutes لداخل في ال zone. ملي سدات ليا انا لداخل في ال zone، ال tableau كي ولا كله خضر، كلشي valide. يعني ملي كيكون كلشي valide يعني خصني ندخل في ال trade. دابا انا هنايا ملي رجع ليا للوسط مازال ما عرفتش اني trade، واش غيعاود يسد ليا الفوق ولا غيعاود يسد ليا لتحت. خاصني نتسناه ضروري، soit يتسد الفوق soit يتسد لتحت. ركز معايا، الله يعطيك الصحة. فين تسد؟ تسد الفوق. donc automatiquement انا ال trade ديالي فين غناخدها؟ في السده نيشان. stop ديالي كيكون تحت من ال wick ال candle اللي سدات فوق ال zone. مع العلم على ان كاين شي دراري كينساو ما كيكالكوليوش stop loss مزيان على حسب ال spread اللي كيكون عندهم، حيت كل واحد وال broker اللي كيتيق فيه في ال spread اللي كيكون داير. فال trade هادي ديما كنتارجيتيو 1 to 2 risk to reward. حتى ال backtest اللي غادي نوريكم دابا راه مبازي على 1 to 2 risk to reward. donc كانت عندك شي analyse كملتي بها راه كاينه possibilité تزيد. donc شوفوا مع بعضياتنا ال trade كيفاش غادا. حتى لدابا راه الحمد لله zéro انعكاس، هذا ما شاء الله. سير سدات مادام، الله يعطيه الصحة. شحال عطاتنا؟ 183 pips. هذه هي الطريقة الوحيدة باش كناخذ trade. شو قبل ال trade اللي قبل كيفاش ما خديتهاش والاسباب اللي خلاوني ما ناخذهاش، وهاد ال trade هادي شنو اللي خلاني ناخذها وشنو confirmation. وهما كما كتشوفوا معايا الطابلو كامل في الخضر. donc دابا جيو معايا نوريكم l'Excel ديال ال backtest اللي دارت لهاد ال système الجديد. هاد ال système درنا ليه ال backtest هاد العام كامل. شوف معايا مزيان، من شهر 1 تبارك الله، شهر 2، شهر 3، شهر 4، شهر 5، شهر 6، شهر 7، حتى شهر 8. الحمد لله هنايا كما كتشوفوا win lose win lose، يعني راه كل trade مقيده ب la date ديالها شنو دارت، واش رباح ولا خسارة. يعني باش كتشوفوا هاد ال performance كاملة اللي طاريه هنايا ترجمناها les statistiques كما كتشوفوا معايا. راه نقدر غير نموديفي هنا شي حاجة راه automatiquement غتشونجا لكم هنايا في statistiques هذا اللي كتشوفوا قدامكم. وما تنساوش واحد الحاجة، هاد ال backtest دار باليد manuel، يعني ماشي درنا شي bot ولا شي حاجة واحد اخر اللي backtesta، باش هكا كنكونوا متاكدين من واحد الحاجة اللي نخدموا بها حنايا personnel، au même temps باش نخرجوا منها واحد les places limitées اللي غيستافدوا من الناس وغادي يشوفوا performance ديالنا ديال ال team ديالنا والزيرو فليكس en général. زائد واحد الحاجة اللي مهمة، ملي كيتصيفط لك هاد ال fichier هذا ديال اولا هاد ال document اللي دار عليه ال backtest وفيه les statistiques كاملة وال data كاملة كما كتشوفوا، ال capital من الاول 10% وفي الظرف ديال عام بهاد ال performance بال data كاملة ب les trades وصل 39 K، راه ما شاء الله راه رقم اللي logique. يعني ماشي كنقول لك وصل لمليار ولا وصل ل 100 مليون ولا وصل ما عرفت شنو، يعني logique بالارقام ورقة و stylo. Point final. واحد الحاجة، لقيتي شي trade زايدة ولا ناقصه في هاد ال fichier l'Excel مور ما غتاخد ال système ولقيتي شي changement كي ولا حكا طرا شي خطا ولا طرا شي حاجة، كترومبورس كيرجعوا لك فلوسك، باش كتعرف باللي تايقين في ال système و vraiment درنا واحد l'effort اللي vraiment كبير بزاف. وحتى الثمن ديالو راه مع système ديال البنك zone ديال الفوركس، حيت هذا ال focus ديالو على ال gold، حتى الثمن ديالو راه vraiment vraiment طايح بزاف. وكنديرو profit share، كاينه واحد ال plan واحد التعشيره، حسبوها تعشيره بهذا المصطلح العشوائي، ولكن هذا ما كان. وجاي واحد l'Excel يلاه كنديرو ليه l'étude دابا ديال funded، يعني بهاد ال performance اللي دارها ال système جديد في هذا العام هذا، لو كان نفس ال performance اللي دار ولا نفس ال résultat اللي دار كون ابليكينا على واحد ال funded، شحال غادي خصنا ديال الوقت باش نفاليديو ال phase 1، شحال يكون خدنا الوقت باش نفاليديو ال phase 2، وفي ال live account شحال نكونوا قدرنا درنا، شحال قدرنا نكونوا درنا ال results. هادشي كامل ان شاء الله غادي يكون هنا لقدام غيتبارطاجا معكم les statistiques، هما مازال كتدرس، مازال هادشي غادي نعاودوه. كما كتشوف هنا تبارك الله شحال هو funded هنا كما كتشوفوا 10 K ب les dates بكلشي، شحال ال résultat اللي يكون دار. المهم. المهم، حيت الذهب اللي عندنا هو هاد ال data هذه اللي كتشوفوها قدامكم، ومازال في طور الخدمه. يعني راه مازال، راه وقفنا الدراري في 17 شهر 8، راه باقي كيف كتشوفوا معايا. راه تبارك الله مؤخرا راه عطانا واحد résultat، le système اللي كانت زوينة وساهل في الخدمة ويصلح لكم كاملين. انا غادي نخلي لكم ال support تحت، بغيتو plus d'informations على ال système ولا بغيتو حتى واحد la vidéo ديال risk management اللي déjà مصورينها، كنعطيوها فابور الناس اللي كونتاكتيو ال support. مرحبا بكم، واللي بغى يزرب على l'accès ديالو حتى هو مرحبا به. ونتمنى لكم نهاركم مبروك والله يسر لكم الامور، ونشوفكم الدراري في les trades الجايين ان شاء الله. كما كتشوفوا دابا ال week-end. يلا، تحياتي.